لو انت اشتغلت في شركه النهارده في قسم المبيعات، سواء في الادويه او في مجال الطبي او في اي مجال تاني، ولقيت ان في ناس في الشركه بقى لها 7 سنين و10 سنين و15 سنه و20 سنه، وناس كبيره وناس صغيره، وحاسس ان الدنيا لخبطه كبيره جدا جدا، وعدى عليك شهر 2 3 سنه وبقيتش عارف هو انت اللي بتعمله ده انت بتحبه ولا لا، هو الكلام ده مفيد ولا مش مفيد، هو اللي انا بعمله ده حلو، انت بتعمل شغل كويس بس انت مش متاكد ده اللي انت نفسك فيه ولا لا. يبقى انت محتاج تعرف الشغف بتاعك. النهارده هشير معاك 5 خطوات عشان تعرف الشغف بتاعك ايه هو في الشركات، في الشغل بالنسبه للشركات، ما بتكلمش عن الناس اللي بره الشركه، وهنتكلم على خطوه بخطوه انت تعمل ايه عشان تلاقي الشغف بتاعك وتشتغل عليهم ازاي، خصوصا للناس اللي لسه بادئه الشغلانه بتاعتها في مجال المبيعات وعايزه تروح لقسم تاني زي تسويق، او ان هي تترقى في المبيعات بس مش عارفه الشغف بتاعها فين، وهو بيحب ده ولا لا، وممكن يعمل ايه تاني غير شغله عشان يقدر يطور من الشغف بتاعه دوت وياخد فيها خطوات ايجابيه. لو انت عايز تعرف ده بالتفاصيل خليك معانا النهارده عشان هنتكلم على ايه ال5 خطوات اللي انت محتاج تعملها عشان تلاقي الشغف بتاعك في الشغل، وتقدر تاخد الخطوات دي عشان تترقى او تروح لقسم تاني او مجال تاني، او شركة تانية او في فيلد تاني، عشان تقدر تطبق الشغف بتاعك بشكل كويس وبشكل يكون يناسب احتياجاتك والسوق اللي انت تشتغل فيه، ويناسب توقعاتك، ويخلي قلبك فيها حاسس ان هو ايه، مبسوط جدا. طبعا الكلام ده مش احلام وهمية، هتكلم معاكم على مشكلة والتحديات اللي فيها شكلها ازاي في الفيديو دوت، خليكم معايا.